اي. يلا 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 هو نطلع هنا. الساعة. خلاص خلاص. لا. خذينا من ال iron. انا يلا. بينكسر عندي ال pickaxe. كم معك gold؟ اعطيتك اياه كامل، ما معي شيء. معي ست حبات انا. كم معك iron؟ 17. وين انا جيت انا؟ من هنا من هنا. ترى انت بتكسر، ما معي شيء. وخليك إيه. مجهز معك شموع عشان لو طاح عليك gravel. تعال هنا، ترى في مويه، ها؟ نبي نطلع معاها. okay. انتم الزومبي في gold في الطريق بس ما يمدينا خلاص. انت طلع. okay، سمعت صوت الكسرة ها؟ ايه. ما يحتاج اني اسوي pickaxe ولا؟ لا، بس ليتك قلت لي لاني رميت ال pickaxe حقي. ما عليه ما عليه. طلع. انا معي 25 iron اقدر اسوي ذا. كم معك iron تقول لي؟ كل مرة انسى ترى. 17 17. okay، يمدي. انت. يمدي انتفه. وخر وخر. لا تضيع عليه، لا تضيع عليه، ما تسوى ما تسوى. عشان الطريق يعني. من هنا الطريق من هنا. عندك shovel؟ اكس اكس اكس. روح. حلو. حلو، طلعنا ممتاز. ممتاز. امشي بال F 5 بسم عشان الله. تبين في احد ولا لا. توكلنا على الله يا ولد. يلا يا رب. حلو اسمع حلو. اسمع، انا اقول تبي استراتيجية حلوة؟ انا اقول نسويها. حط ال anvil، خلينا نسوي anvil. اصبر، خلينا نجيب كلب يا ولد، خلينا نجيب كلب. اوه معك عظام انت. معي. انا تعال ذبيت حبيبي. الظاهر. تعال، هذا كلبي الاول. حلو. كلبي الثاني. ممتاز. خلص العظام، ما تروض ذا. انا والله ذبيت اغراض كثير، بس خله يلحق عادي، اهم شيء انا بجمع. تعال. اسمع الخطة كم هي او هنا دجاج اذبح ذبحه. نطلع فوق شجرة ونشفت ونقعد نتشاوف، بس احنا الحين نبي نعرف احنا وين مكاننا، احنا وين بالضبط. والله عاد انت خبره. لا نلعب على المكشوف يا ولد. احنا بنعرف احنا في اي زاوية من ال map، عرفت؟ عشان لو كنا في زاوية نقدر احنا نتقدم بحذر، عرفت؟ تعال خلينا نستكشف هذه المنطقة عاد ما ندري. في دجاج هناك تبي نروح نذبحها؟ ما معي flint خلاص، معي gravel يمدينا نكسر وكذا. معي بس. flint 3. ها؟ flint معي 3. حلو، عطني اياها. امسك. flint. تعال خلينا نطلع فوق الجبل، خلينا نطلع فوق الجبل هذا. انت معك هذا خلاص صح؟ yep. خلاص. yep. ال anvil بتفك لنا ازمة. power 2، sharpness 2. تبي اعطيك sharpness 2 واخلي معي power 2؟ ايه افضل انه انت بال bow وانا بهذا. okay. انا بسكر هذا عشان اذا جا واحد يكسر. خلينا نطلع فوق الجبل هذا، ناخذ منظر. والله اني حلو خايف عن اطيح. المكان. ايه. جهز كذا معي بدي أروح. في اليد bucket مويه. وين bucket مويه حقي؟ تعال خلينا نطلع على الجبل الاوسع. والله خارجنا. عاد ما ادري هنا في احد ولا لا، هذا الخوف. كذا مش بين ما فترة فترة نشوف. امشي بال F 5، F 5 تعطيك نظرة اكبر كذا. تصدق لو نقعد فوق الجبل وواحد يراقب، واحد يطور ويدمج تعال الاغراض. عليه. انا هنا، okay. عطني هذا شو يسمونه؟ ال iron اللي معك. ايش؟ سك. كذا نجيب ال iron. كم قلنا انه؟ 3 هي صح بلوكات؟ عندك block انت؟ لا، اعطيتك ال iron كله اللي عندي. okay. حلو، باقي معنا ترى iron، فامورنا طيبة ان شاء الله. ال bow ادمج مع bow يعطيك power. هذا هذا تعال امسك هذا ادمج بس ال sharpness. sharpness. كلابي حرش انا. خلينا نسوي كذا. اعطيت sharpness 1 انت ها؟ yep. okay sharpness 2، let's go. حلو. هات flint جهزها والمويه بعدها امور طيبة. خلاص الحين تبي نرمي ال anvil ولا؟ عشان ما حد يستفيد يعني. ايه ما حد يستفيد. والله شوف ما ادري صراحة. وين الشباب يا ولد؟ انا بعرف ال border وينه، بس انا بعرف ال border وينه. شفت طول الوقت ها؟ ايه. مشكلة الدروع ترى تبين من بعيد، فانتبه. انا قاعد احاول اني ايش اشوف الاشجار اللي قاعد تنكسر، شيء في احد قاعد يكسر اشجار كذا، غابة هنا ما يبينون حتى لو كانوا موجودين. انا معي 19 سهم، فان شاء الله ان الامور طيبة. و power ايش رايك نوجه هناك الجهة ذيك؟ شوف الجهة اللي قاعد aim عليها. ما تحس انها مفتوحة بزيادة؟ نطلع مع فوق الجبل، لانه هذه المنطقة فيها forest يا ولد، forest انا ما اطمن منها، خاف يجون يطلعون علينا تحتها. يلا يلا. هذيك على الاقل منطقة مفتوحة تقدر تشوف وانت زابن. فنحط مويه. ايوه. انا داعي الدم. كم عندك golden انت؟ golden 2. golden 2 امسك. كم معك انت؟ معي 4. اوه حلو. كان يخوف. في plains تصدق يا ولد. yep في plains، فحلو منطقة مفتوحة. في دجاجه هنا اذبحها. ما طلعت ريش. والله في دجاج هنا، تعال. في دجاج هنا واجد. في كزمه في الاسهم ذا. ما يطلع لي اسهم. شو اسمه ريش. هذا ريش اعطيته. تعال فوق ال plains هنا، في دجاج وراك، كنا شفت واحدة هنا. ذبحت واحدة انا. هذه واحدة بعد. امسك. okay وقف دقيقة بس، خليني احط اسوي لي اسهم. حط. كذا كذا. وين الريش؟ بقول اين انتم؟ ما لا مو بال server. شلون طالع الكلام؟ ليش طالع team كذا؟ ما ادري والله. في لافا هناك بس. okay يا عمي ايش ذا؟ دقيقة details فوق، وين فوق؟ start. يعني يطلع لهم الكلام بشكل عام ولا ايش؟ والله ما ادري، تو في عادل كتب كلام بس ما ادري عشان ال OP ولا لا. ما ادري والله. انت وين بتروح الحين؟ تقعد تتحرك بس كذا؟ ايه قاعد اشوف، بس في لافا هنا، احنا عندنا flint and steel. إيه. يا عمي distance ما يسوي ذا بعيد. ايه ال server شكله 10 او 12. والله اني قامط. ما اخفيك اني قامط. ودك تتحرك؟ ووقفتنا هنا يعني ما يبين لك الاماكن، فهمت؟ ايه تعال تعال. مكان مفتوح. تعال خلينا نتحرك. يعني المكان اللي قبل كان مكان مفتوح مرة، بس الجهة حقت ال forest هي اللي كانت نكبتنا شوية. انا نزلت عليهم انا. لا ما ادري اكل golden apple ولا ناقصني قلب ونص. خلنا نشوفهم بس، خلنا نشوف واحد. انا 3 قلوب والله بس ما كليت. اسمع انا عندي خطه. وش؟ لا نغير جهة الركض انا وانت، يعني انا اذا كنت اركض يسارك انت تركض يميني وبس، عشان لو نسمع صوت في اي جهة ثانية خلاص نعرف انه عدو. عرفت؟ بجمع دجاج. okay هذا طلع double. ممتاز ممتاز. تصدق معي ريش كثير بس يبغالي gravel. يبغالي flint. هذا flint ما معي 18 gravel بس بقيت اكسر، فهمت؟ ايه حطها وكسر. والله ايه معك انا موجود. نحط شمعة اول شيء، نحط كذا ما يتكسر زين ما صح؟ لازم، لا ايه لازم تكسرها، لازم تكسرها بال shovel. والله مرات يضبط مرات ما يضبط، الله يعين. okay كسر. خوفك بعد ذا كله ولا سهم اجيبه. ولا واحد، ما يبينون العيال. ايش دعوه؟ ظاهر ولد ترى ال map كبير مرة، ترى 1500 ترى واجد. والله انا احس في بين الاشجار في ناس كذا. كذا انا مكاني حلو هنا. مشفت وقاعد اشوف المناطق كلها. كيف يبغى اسوي shovel ثاني؟ اسوي شوية خشب، flint، اسهم. حلو 51 سهم. حلو. مرة حلو. تعال تعال تعال، انا ودي اوجه هذيك المنطقه، تشوف اللي انا موجه عليها. yep. ترى انا F5 ها. قاعد امشي بال F5 هذا. انت بعد لا تتحمس وتطيح. طيحات شيء هي قدام. طيحات الله تنكبنا. ما عاد بتجمع خلاص ها، 51 يكفيك. والله ان شاء الله يكفي يعني، ما وش ال fight اللي بيقد 50 حبه. الفايتات مو fight واحد. اي غالبا اذا ذبحت احد القى معاه اسهم. فخلني انا خلني الطعم مو مرة بعيد عشان اقدر انحاش انا. اخذ معانا saddle بس. مستحيل saddle. يا ولد لونه حلو هذاك، شوف. yep منقط. الله يستر من اماكن المويه لاني ما احبها. يا عمي مترنا ام ال map، المفروض يعطينا achievement على التمتير. نشوف قلوبهم، قلوبهم مش ولا بد. انا اقل واحد صدق، انا وريان. اوه اوسمز فاصوليا توني اشوف يوم مشيت على ال sand خرجتني قسم بالله. اوه cobblestone هنا تشوف. احنا عند ال border، احنا عند ال border. هنا cobblestone، في ناس مرسبين هنا. اي احنا عند ال border، احنا عند ال border. تعال تعال. نمشي على الاطراف افضل. اي تعال، احنا مو على طرف مرة بس يعني ترى يمكن يكون في احد. عشان نضمن ان جهة واحدة ما فيها احد، عرفت؟ بس مكانها خايس. اي بس خلينا نمشي من هنا. هذول مرسبين في البداية هنا. ها؟ صوت ذا. الكلاب كلاب. الله يخرجهم. يعني ينفضون المويه بس. اسمع صوت، قلت وش ذا؟ بدي اطلع فوق الشجرة يا ولد. والله مكان ما يطمن. إيه. خلينا نكمل الجهة دي. تعال تعال. لا احنا عرفنا احنا في طرف. تعال. والله الكلاب يا كثرهم. اصبر انا ليش ما حطيت ال axe؟ الشجرة يا ولد. انت ولا احد ينتفك وتطيح تودع. جهز ال bucket بس ها. ولا شوف غط نفسك ببلوكات، خليك في النص كذا يعني هنا مثلا. الحين ما نبي نبين ايه، بس قاعد اشوف. تبي تكون فوق الجبل وانا هنا؟ هذا جبل هنا، ايه في جبل هنا عند ال forest بتشوف في جبل. وجه على نص ال map، وجه. ايوه شوف جبل هنا. شايف انا، بس انا اقصد ان تبغاني اقعد في نفس مكاني وذا. لا خلينا نمشي من هنا يا ولد، انا متاكد ان في ناس. انا والله ودي اكل gold من الحين. لان معنا ثلاث، فهمت؟ اذا شفناهم من بعيد ناكل ثنتين. واحدة تعبي وواحدة تعطينا heal زيادة. heal زيادة تجي اصلا على الطقة الاولى يعني. كان في arrow شطفتني. لا والله الكلب. الله يخرجني. العب لافا. العب. ذبح على قلوب full. جج والله جج. يا شكله ما ينكتب الشات. تعال تعال خلينا نوجه. لا يمكن ينكتب، بس ينكتب team green، فهمت؟ ايه المفروض صاعقة تبين هذا طرف ال map بعد هنا. امشي امشي امشي، كمل سيده كمل سيده. العب. اخذت 45 بعد. يعني ماتوا ال team هذا تيمهم. يعني لافا وسبيد بحوا واحد واحد. سبيد نقص منه بس انه okay heal. heal اكيد معاهم ذول golden apple. انا اقول لو كملنا سيده على الطرف صدقني بنلقى احد. من هنا يعني؟ okay. اي لان مشينا من ورا. العب يا اللاما، شوف الوجه. الطفل عليك الحين. يا اخوي وينهم ذول؟ يا عيال تدرون كم مشينا block؟ 3000. تبين احداثيات على اليمين. ساتر. انت وراي انت؟ في مويه على اليمين هناك في الجبل ذاك، بس ما ادري فيها احد حاطه عشان ينزل ولا ما ادري. احداثيات قديمة الظاهر فيها مويه تنزل من الجبل عادي. احساس الجبل هذا بيكون برج مراقبة رهيب. يا عمي نبغى احد يا عيال والله ملينا. مشكلة فوق جبل نشوف يطفشك الموضوع، يخليك تعرف اللي ترتخي ما عاد تبغى تضارب، فجأة يجيك ناس في وقت خايس. إيه. كان في plains هنا ودي اوجه لها. انا عندي احساس انه هنا بنلقى ناس. المفروض food لا نهائي عندنا. والله احس ان الوحيدين اللي مشينا ذا المشي. يا ولد الاكل بيخلص. والله شارف يعني صراحة. بس لكن golden apple يا ولد. شباب، يمكن تطلع لكم في الشاشة انه في احد، بس ترى ما نشوف زين يعني. فجاة واحد قاعد يطالع وانا مسوي F5، عادي يعني، سليكو سليكو. اسمع. اذا لقينا ناس احنا عند ال forest، طيب، خلهم يشوفوني. اذا شافوني انا لحالي، انت تطلع فوق شجرة وزبن شفت، عرفت؟ هنا قصدك؟ ايه. اقول مكان مو بزين صراحه، انا احب الاماكن هذا المفتوحة جيناه. اكثر. انا هذا جيناه، انا متاكد ان احنا جيناه. ايه، خلينا نروح يسار. انا ودي اشرب مويه في الحقيقه، احس ان الوضع عطشت من كثر ما امشي هنا. والله اني جوعان، انا اكلي جنبي ما قاعد اكل. اخ، هذه تغبن اكثر. يا عمي وينهم؟ والله خرشتني النحله. انا تدري ايش خايف منه؟ انه يجي ورانا. lag وقت ال fight. لا، عادي، بس اخاف ورانا يعني. ما عليك، انا اضغط F5 بين فترة فتره. مشكلة ال chunk ذا يطول عشان يحمل، فيخرشك. تشوف اللاعبين ترى يمديك انت تلقى ريان مشفت طول الوقت، والله ما يفك ال shift، تحس ان احنا عندنا المكان هذا اكثر من مره. يا عمي ال jungle على يسارنا. سفينه، سفينة هنا. What؟ في حد مسويها ولا ايش؟ لا، هذه مرسمه. ما فيها تستات؟ قتل، احس قاعدين نلعب حالنا. والله العظيم صدق ارتخينا الحين، خلاص شكلنا بنوقف نطبخ اكل، ذبح ذبح خنازير. معي انا معي 10، شو اسمه، معي خنازير، معي شو اسمه mutton. رجال معي دجاج انا 10، بس ما نطبخه. صراحة ال map مو عاجبني. والله كثر طيب. المرتفعات اللي فيه. اي، تخطيطه مو عاجبني مره. رجعنا صح؟ والله اني ما ادري وين حنا عاد. يا التدميج الخايس، والله العظيم قاعد اناظر بال F5. لو نتوزع، شكل هذا الحل الوحيد. كان في واحد heal او تدمج. دمجت قبل شوي، بس الحين ما ادري. ياسر او عادل يا ولد، في واحد منهم تدمج او تهيل. Lava speed كلهم مقلوب full، والزايد ال full full، يعني كله golden apple اكثر مره. شكلهم شافوا ناس، اي قال شافوا ناس، شافوا ناس، صاير fight. لا، هذا نقع، اي والله. ذياب، الا اي والله. ذياب. Fight، اي. فصول. والله fight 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 fight. ذياب وفصول، اوبا. انا قايل لك انه في fight يا ولد. يا ولد وينكم يا ولد؟ وصلنا طرف ال map، اطراف ال map قاعدين نمشي حنا. شكله في النص. والله تدري وين شكلهم يا ولد؟ في ال Nether. لا، ما اتوقع، مستحيل. يطلعون ها. ذياب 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 زبن. بيموت، لا والله هذا بيموت بيموت. Okay، GG. تن تسمع الحين، الله يستر منهم، والله ذولي ذبحوا اثنين، تيمين. لا ترى هذا. الله يستر. ترى ال board بينزل، احنا لسه ما لقينا ولا واحد. انا احس دروعهم diamond، احس كذا، ما ادري ليش. على اللي ذبحوهم يا ولد، إيه الظاهر. يا كلب. دفك. الكلب كلب، الله ياخذه. دفك ها؟ اي، دفني. عشان كذا هذا نكبه، او العب انت بربين. والله نكبه يا عمي، انا افكر ب golden apple، والله اقطع ام الغبنه. المنطقة ذي ما هي عاجبتني. يا ساتر، المنطقة توتر توتر. والله بطلع من اليمين انا. انت من ال berries ها؟ ترى تدمج fox هلا. ما يسوي شيء بس. لا، ما يسوي شيء. احس انه في النص هنا قدامنا. المشكلة كلاب ينكبونك شوي. احس بيكونون هم اللي بينجحونا بال DLC، صدقني يدمجون ترى. المشكلة انهم يلقون golden apple كثير، قاعد يرجعون بال heal. من اللي ذبحوهم ما هو منهم. زبدة انا بوقف الحقيقة وبشرب مويه. دقيقة دقيقة. تعال تعال. Okay والله ما لنا حل الا نقعد كذا. مترنا والله، مترنا كثير. كان في شيء جاي من ذا الاتجاه. ما ادري كذا كني لمحت شيء جاي من ذا الجهة. خلينا نوجه. ما ادري هو قلتش الماء ولا ايش، ما ادري. هو قلتش، خلينا نوجه. شو نسوي؟ رايحين جايين رايحين جايين. احنا الحين متجهين لنص ال map. ونص ال map جبال يا ليل. هذا مرينا من عنده. مرينا من كل مكان يا ولد. والله احس ان المكان اللي نروح له فجأة ينفرون منه. الله يعين عاد. الحين قتلتهم ذي الثنتين اقسم بالله بتضبطهم بالاغراض بشكل مو طبيعي. يعطيهم boost بعد، دافع معنا الحين عندهم استراتيجيات، عندهم خبره. انا احس ان عندهم strength ولا regen شيء زي كذا، انه مستحيل ما يدمجون، ما يدمجوا ابدا من ذياب ومن او bow. معقولة ما تدمجوا ولا مرة؟ اذا من بعيد يلعبون بالدرع وهذا. عمي خلاص ما نبغى نلعب، تعالوا. هذه منطقة ما جينا، انا متاكد. تعال. اي شوف اشجار. لا والله هذه منطقتنا يا عمي، متاكد يقول اشجار مكسرة. ايه منطقتنا هذه. يا عمي انا بديت افقد تركيزي كذا، ما ادري ايش جاني. بديت يا عمي انا فقدت والله، عيوني بديت ها تعرف تشوف تشويش. ايوه عيونك اخر امادي. ايه طيب وين رحت انت؟ sprint ما وقفت. طيب رحت يسار تراك، ما رحت يمين. انا اوب.